من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا أطلف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ